السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. كيف شفتوا في العنوان اليوم في هذا لا فيديو هذه غنطرقوا لا لوا دو لوفر اي لا دوموند. غنعرفوا كيفاش نحسبوا ليكيليبر دو مارشي و لي غولاسيون اللي كنحتاجو، وهذا الشيء كامل غنخدموه في واحد ليكزارسيس بوغ فاسيليتي لا كومبريهنسيون ديال لي شوز. مهم خليكم مع لا فيديو. هيا في l'exercice عطينا la quantité demandée moins 5p plus 800 و la relation ديال الكو توتال و لو نومبر دو فيرم عطينا 20. دونك كيف كتشوفوا هنايا انايا اكسبري ما عطيتش لا كونتيتي اوفرت باش نقدروا نجبدوها، لحقاش يعني في لا بليبار ديال لي زيكزارسيس المهم تقدر تعطى تقدر ما تعطاش. الا عطانا لا كونتيتي اوفرت هما عطينا لنا في لي دوني اوتوماتيكمون تنخدموا بهاد لا ريلاسيون، سينو الا ما كانتش حنا خاصنا نجبدوها. وبزاف يعني مش عارفوش يجبدوها، داكشي علاش كيف قلت لكم اكسبري حاولت ما نعطيهاش باش نخدموها كاملين في هاد ليكزارسيس. دونك اول حاجه تنديرها هي تنخدم بهاد لا ريلاسيون ديال اليكيليبر. دونك فاش ما تكونش عندي لا كونتيتي اوفرت ما نفكرش ندير لا هادي لا هادي، ما نفكرش يعني نبقى نقول راه ما نجيبها ولا دا. اوتوماتيكمون نمشي نخدم بلو بري كيساوي لي لو كو مارجينال. عاطيني الكو توتال غنخدم بلو بري ايت ايغال او كو مارجينال وغادي نجبدها. المهم نبداو على بركه الله باش تشوفوا. عندنا هنايا البري ايغال او كو مارجينال. كو مارجينال غنحسبوه هنايا، يعني كيف كتعرفوا كاملين هو لا ديريفي ديال الكو توتال بارابور ا كو. يعطينا هو 8 كو بلس 4. دونك غنمشي غندير هنايا بري ايغال 8 كو بلس 4. دونك هنايا خرج كيف كتشوفوا لو بري على فونكسيون ديال لا كونتيتي. انا شنو خاصني لا كونتيتي اون فونكسيون دو بري كيف هاد لا ريلاسيون هادي. دونك شنو غندير؟ خليت 8 كو هنايا بي موان 4 وغادي نديفيزي باغ 8 باش نلقى غير لا كونتيتي بوحديتها. دونك هي 1 sur 8 بي موان 4 sur 8 اللي هي 1 sur 8 p moins 1 demi. دونك هذه هي لا ريلاسيون اللي لقيت ديال لا كونتيتي. مي باقا ما ساليتش هذه لا كونتيتي انديفيدويل، وانا خاصني لا كونتيتي اوفرت جلوبال. دونك اوتوماتيكمون نخدم بهاد لا ريلاسيون هذه. دونك شنو غندير؟ عندي لا كونتيتي اوفرت اللي هي جلوبال ايت ايغال 20. 20 هو لو نومبر دو فيرم اللي عندي هنايا فوا 1 sur 8 p fois la quantité individuelle moins 1 sur 2. La quantité offerte هي 20 sur 8 p moins 20 sur 2 هي 2,5 p moins 10. Donc هنا لقيت la quantité offerte. دونك دابا عندي لا كونتيتي اوفرت عندي لا كونتيتي دوموندي. قالوا لي نحسب ليكيليبر دو مارشي. دونك دابا المطلوب مني انني نلقى لو بري ديكيليبر ونلقى لا كونتيتي ديكيليبر. باش نلقى لو بري ديكيليبر اوتوماتيكمون غنخدم بهاد لا ريلاسيون هادي. لا كونتيتي اوفرت هنايا عطيناني هي موان 5 بي بلس 800 ولا كونتيتي لا كونتيتي عفوا دوموندي لا كونتيتي اوفرت هي اللي لقينا حنايا هي هادي موان 10. صافي غنخرجها كوم ايكواسيون. هنايا نحاولوا نجيبوا هاد موان 5 بي غنديو عند الاخرى تبقى هي 800 بلس 10 ايغال بلس 5 بي اللي هي 810. دونك لو بري ديكيليبر هو اللي هي 108. كيف كتشوفوا ما كاينش شي حاجه اللي يعني خارجه على العاده ولا هذا، يعني ساهله بسيطه. نيغاليزي لا كونتيتي اوفرت مع لا كونتيتي دوموندي. لقينا كيفاش نجبدوا لا كونتيتي اوفرت. كنيغاليزي لو كو مارجينال مع لو بري، كنلقى لو بري على فونكسيون دو لا كونتيتي وكنقلبها لا كونتيتي او فونكسيون دو بري. كيعطوني لو نومبر دو فيرم كنضرب فيه وتلقى لا كونتيتي
global. Donc من بعد ما لقيت لا كونتيتي من لقيت لو بري ديكيليبر جو سوي ليبر انني نعوض باش نلقى لا كونتيتي global سوا في لا كونتيتي دوموندي سوا في لا كونتيتي اوفرت. حنا غنحسبوهم بجوج باش تشوفوا بلي راه لو ميم ريزولطا او ميم طون. تقدروا حتى نتوما ديروها وسط ليكزام باش تاكدوا بلي لو ريزولطا ديالكم جوست. دونك لا كونتيتي دوموندي عندنا هي موان 5 بي، دونك هي موان 5 فوا لو بري اللي لقينا بلس 800. ولا كونتيتي اوفرت هي 2,5 فوا بري اللي لقينا موان 10. دونك غنحسبوها وغنشوفوا واش غتعطينا لو ميم ريزولطا. دونك هنا حسبتها بلا كالكولاتريس عطاتني لو ميم ريزولطا 260. دونك هكا تقدروا تلقاو باللي يعني في ليكزام راه يسوفي يعني تحسبوا غير في كونتيتي وحده باش تلقاو لو ريزولطا، مي غير باش تاكدوا تقدروا تزيدوا هذه في الوسخ باش تشوفوا واش لو ريزولطا جوست ولا لا. دونك دابا من بعد ما تيقولوا لي لقاي لا كونتيتي ديكيليبر، ها انا لقيت ليكيليبر هو لو بري لقيناه هو هذا ولا كونتيتي هي هذه. تيكون بحال هكا ليكزارسيس. من بعد ما قالوا لي لقاو ليكيليبر دو مارشي غيطلبوا مني انني نلقى لا كونتيتي انديفيدويل ديال لا فيرم. دونك انايا عندي لا كونتيتي جلوبال، عندي لو نومبر دو فيرم هو 20، اوتوماتيكمون نخدم بهاد لا ريلاسيون هادي. دونك لا كونتيتي انديفيدويل هي لا كونتيتي جلوبال سور لو نومبر دو فيرم. ها هي غنحسبوها هي 13 هي 13. ولو بري راه هو هذا اللي لقينا هنايا. غيقولوا لي لقينا حتى لو بري ديال لا فيرم راه هو لو ميم بور لو مارشي. ها هي اللي درنا هنايا. لحقاش غتقول تقول في الجواب بلي لو بري دو لا فيرم اي لو ميم بور لو مارشي. لحقاش حنايا في لا كونكورونس بور اي بارفيت. وهكذا غنكونوا سالينا لا فيديو ديالنا، عرفنا كيفاش نحسبوا ليكيليبر دو مارشي مع لا كونتيتي انديفيدويل ديال اون سول فيرم. المهم ما بغيتش باش يجيكمش الفيديو طويل بزاف. وعرفنا كيفاش نجاوبوا حتى على لو بري ديال لا كونتيتي ديال لا فيرم اون سول فيرم. جيسبر يكون عجبكم الفيديو، تكونوا فهمتوا مزيان هاد لا بارتي هادي في لا دو لوفر لا دوموند. نتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله نشرحوا فيها لا ديفيرونس ما بين لو لون تيرم اي لو كور تيرم، وبزاف ديال الحوايج كيفاش نحسبوا لو بروفي، كيفاش نقولوا رونطابل اي بوكو دو شوز. جيسبر يعجبكم الفيديو. الى عجبكم ما تنساوش تبارطاجيو مع صحابكم وتخليو لي شي لايك وشي كومونتير وتابوناو في لاشين الا كنتو اول مره كتشوفوها. السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.